أسماء الله الحسنى منها الله. الله اسم مشتق، لأن أسماء الله سبحانه وتعالى مشتقة وليست بجامدة، مشتق من الإله المألوه أي المعبود محبة وتعظيما. هذا الاسم لم يسمى به أحد إلا الله سبحانه وتعالى، وقيل عنه أنه اسم الله الأعظم الذي إذا دعي به أجاب، وهو مرجع لجميع الأسماء. تقول الله سبحانه وتعالى هو السميع البصير الرحمن الرحيم الحي القيوم. والألف واللام في الله لا تحذف عند النداء وتحذف في بقية الأسماء. تقول يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم، وتقول يا الله، فلا تحذف الألف واللام في الله سبحانه وتعالى كما تحذف في بقية الأسماء.